مين فيك يا مصر ما جالوش مكالمه من واحد صاحبه، ممكن يكون صاحبه ده اصلا ما كلموش بقاله فتره كبيره جدا، بيساله او بيقول له اخبارك ايه، عامل ايه، انا عايزك في موضوع مهم. لما صاحبه بيبدا يساله يقول له طب ايه هو الموضوع ده، يقول له لا لا لما نتقابل هقابلك مثلا في كافيه في مول في حته شيك قوي يعني. لمجرد ما انت بتروح مع صاحبك وتقابله في المكان ده، يبدا يكلمك عن حاجه لها علاقه بالبيزنس ويقول لك انا في موضوع مهم هيغير حياتك وزي ما غير حياتي، وتلاقي صاحبك بيتكلم بلغه غير اللغه اللي انت متعود عليها اصلا مع صاحبك. شويه تبدا تسمعه، تكتشف في الاخر ان الموضوع هو عباره عن التسويق الشبكي. كتير مننا حصل معاه الموضوع دوت واتعمل عليه الحوار بتاع التسويق الشبكي. يا ترى التسويق الشبكي ده فكرته ايه ويعني ايه؟ ببساطه تلاقي صاحبك قال لك انت هتجيب 2 وكل واحد بالاثنين هيجيب 2 والاثنين دول هيجيبوا 2، ويفضل الموضوع يكبر لحد ما تكون حاجه اسمها الشجره. طب يا ترى فين المنتج وفين خطه الارباح وفين الفاليو اللي انت بتستفيدها من ورا الموضوع ده؟ هتلاقي ان في الاخر القصه كلها عباره عن جمعيه ماشيه ودايره. طب يا ترى التسويق الشبكي ده هل هو فعلا حاجه قويه وحاجه كويسه نقدر نتكلم عنها او نقدر نستفيد منها؟ بس لازم يتوفر 3 شروط اساسيه في التسويق الشبكي. اول شرط ان يكون في منتج حقيقي انت هتنتفع بيه او هتستفيد بيه او حتى هيفيد الشخص اللي انت جايبه يخش معاك جوه المجال. تاني حاجه ان المنتج ده ما يكونش سعره اوفر برايس عن السوق اللي موجود فيه، فبالتالي عشان خاطر تقدر تقارن ما بين المنتج ده ومنتجات تانية مشابهة لازم تبقى عارف ان سعر المنتج مناسب لأي حد او مناسب لقيمته الحقيقية، ما يبقاش الزيادة اللي موجود عليه هي الارباح اللي احنا بنوزعها على بعض. ثالث حاجة ان يكون دخولك للموضوع دوت مش مرتبط بشراء المنتج او حتى بقيمة اشتراك بسيطة. ال3 شروط دول لو متوفرين في اي نظام تسويق شبكي بيتعرض عليك، تاكد ان التسويق الشبكي ده هيكون مناسب جدا. المهم ما يكونش فيه منتج ملوش لازمة، او سعر المنتج يكون غالي زيادة عن اللزوم، او حتى يكون في سبب انك انت عشان تشترك جوه الموضوع ده لازم تدفع فيز او تدفع ثمن الاشتراك. خلي بالك التسويق الشبكي ما هو الا نوع من انواع البيع، هو عن طريق الريكومنديشن، ان انت بتجيب ناس من اصحابك ترشح لهم المنتج بتاعك او الخدمه اللي انت بتشتغل عليها، ويفضل ان انت تكون مجرب المنتج ده عشان خاطر تقدر توصل بيه لنتائج كويسه مع اصحابك، لان انا عمري ما هشتري منك حاجه انت ما جربتهاش، وخصوصا مع الدخله التقليديه بتاعه الناس اللي شغاله جوه مجال التسويق الشبكي.